Français. Le thème ديالنا ديال اليوم, c'était quoi? Le RUG. Le RUG. Bravo. Donc, aujourd'hui, nous allons parler du RUG. Qu'est-ce que vous connaissez sur le RUG? Une phase dynamique du jeu. Très bien. Les autres? Mêlée spontanée. Ou la mêlée spontanée. Très bien. Qui est sur la continuité du jeu. Oui. Donc, غادي نبداو مره مره الا بان لي شي حد كي demander غادي نقبلوه. Alors, commençons par le commencement. هنا. OK. هنا. OK. Ne pas réduire pendant que vous enregistrez cette الله أكبر. الله أكبر. Est-ce que vous voyez la page? Non. إخوان, vous voyez rien? لا لا غير انت دابا اللي باين السي حسن. صافي واخا. On va partager. دابا, je pense que c'est oui. ياك؟ Oui. دابا oui. Oui. D'accord. Alors, le thème d'aujourd'hui, c'est le ruck. Est-ce que cette photo, enfin ce dessin, ce هذا, nous exprime bien le ruck? Oui. Oui. Les joueurs sur leurs pieds entourent un ballon. Oui. Allez-y, allez-y. Joueur lié. Très bien. Oui. Debout. Debout. Et ballon. Entoure le ballon. الله Ballon. يعطيكم الصحة. Oui. الله يعطيكم الصحة. Très bien. Donc, c'est notre règle d'aujourd'hui. Nous allons parler de la règle ruck. Pardon. وغالبا هاد la règle هادي كتعقب شنو؟ Il vient après quoi? Après plaquage. غالبا Plaquage. Très bien. Après un plaquage. Donc, pour les uns, on a déjà vu ça. Pour les autres, غادي يكون كمراجعة. باش نشوف كاين شي حد اللي باغينا de conversation. Non, c'est bon. Alors, la définition اللي قلتوا ليا. Oui. أول حاجة, le ballon est au sol. Au sol. Très bien. Au sol. Oui. La deuxième, c'est être lié entre joueurs. Donc, je demande à M. Diab de nous lire هادي. Un ou plusieurs joueurs de chaque équipe debout sur leurs pieds. كتسمعوني دابا؟ Très bien, très bien. آه، السي واهب كنسمعوك السي واهب. على السلام الصباح وانا طرش نتوما ما ديتوهاش فيا. مرحبا السي وهذا le thème ديالك هذا النهار كنت حاضر. يلا يا هذا. او ديما متكي هو ديما جالس مع آه، راسو. ديما ديما. آه، السي حجيج اليوم ما كاين لا قهوه لا والو. شفتك نعم والو. سي حسن. شفتك ما كاين لا قهوه لا لا ديما لا والو. ديما ديما. ياك. ديما حاضره. تبارك الله عليك. ديما ديما. حسن من قبيله وانا كندخل إيه؟ ولكن كنا كنديروا ال majuscule كنت كندير ال majuscule عاد درت راه السي عاد الحبيب شفتو. السي الحبيب هو اللي نبهني لهذا الخطا اللي ارتكبت في الواتساب. انا الخطا من عندي. Alors, la définition de ruck. المهم راه يلا on vient de commencer. نعم. Oui. نعم سي اخ oui. انا نعطيكم la définition. لا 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 احنا غاديين ما تعطينا والو احنا غاديين. ياه. Donc, ballon au sol, un ou plusieurs joueurs de chaque équipe debout sur Debout. leur pied. متفقين الاخوان؟ صافي. Oui. ضروري خص le contact. Physiquement en contact. Voilà, parce que الا ما كانش le contact, il va pas y avoir de quoi? De ruck. De ruck. Où il n'y a pas de ruck, il n'y a pas de Ligne d'hors-jeu. Ligne d'hors-jeu. الله يعطيكم الصحة. Alors, ballon au sol, un ou plusieurs joueurs de chaque équipe debout, entoure le ballon qui se trouve pas mis au sol. Donc, les exigences, عندنا ballon au sol, plus joueur, plus Debout. Voilà, Joueur debout, debout. Voilà, Debout. Adversaire, les deux joueurs en contact, Contact. Debout sur le ballon. هما هادو هاد الشميشه contre l'étoile والكره راها في الارض. Dans le champ de jeu. احنا غادي نجيو. Une mêlée spontanée ne peut avoir lieu que dans le champ de jeu. Oui. Voilà. علاش؟ يلا من عندكم. علاش؟ لان touché à terre الا دارها l'attaquant غتكون essai، الا دارها ال défense غتكون renvoi de 22 ولا mêlée. 22 mètres. Oui. ولا mêlée. الله يعطيكم الصحة. حسب الحاله. وحنا شنو قلنا؟ Quand il y a un ruck, il y a la création des lignes d'hors-jeu. Ligne d'hors-jeu. ما كاينش les lignes d'hors-jeu في l'en-but. Oh, في l'en-but ما كاينش les lignes d'hors-jeu. Donc c'est très bien pour la définition. راكم قارين الخوت، تبارك الله عليكم. غادي تسمحوا لي غادي نحاول intégrer واحد la vidéo نشوفوها واش غادي تنفعنا واش كت alors la définition. كتبان لكم la vidéo؟ Oui. Oui. Je recommence. كتبان ليش انا؟ بان اخي، oui. لا صافي، حيت ديك المره دخلت بال PC، دابا دخلت بال portable عاد كندير كنحفظ. سمعوا راه واخا الصوت شويه ضعيف. يمكن لك تزيد في الصوت السي حسن، راك ناقص. Oui، ها هو عاد شفتو. Donc. Le ruck. علاش كتبلوكا؟ Donc c'est bon. سي حسن، واحد الماتش كان وقع فيها هكا حدا la ligne ديال l'en-but. فكرتني هذاك l'action، واحد ال mêlée بقات ال prolongation ديال الماتش وقيلا شي 20 minutes ولا 15 minutes ولا المهم كثار ولا شي 40 minutes اللي تزادت، ماتش ديال فرنسا ضد l'Irlande. في la Coupe du monde، في la Coupe du monde. Oui. Exactement. ذاك البلاصه بقات mêlée تقريبا دارت ال prolongation ديال شي Oui، وكانت دارت ضجه هذيك ذاك l'action بزاف وكانت تبدلات عليها la règle على هذيك. Donc la définition احنا شفناها، d'accord؟ Je vais essayer de revoir واحد la vidéo واحده اخرى. OK، ها هي. تبارك الله سيدي دياب. تبارك الله عليك سي وهيب. سيدي دياب راس عارف ناس دق وجدي. Regardez la formation ديال le ruck. Après plaquage راه غادي. Donc باينه بانه un ruck après plaquage، ياك؟ Très bien. Oui. Donc, on continue notre présentation. Hein, partager. هذه. سي رشيد عاد جا، احنا قبلناه معنا. يعني هذا الشيء عرفتي هو واش طلعت لكم ال PowerPoint ولا لا؟ اشرف. واه طالع. Oui. طالعه. PowerPoint. مع هذاك السيد مول الكاسكيطه. جيب لي ال chargeur ولدي. الصوت من قبيله هو كيتشكل، هذاك اللي داير ام داير ال mot de passe بحال. Vous voyez la photo؟ نعم استاذ. شفت هذاك السيد اللي داير الكاسكيطه البيضاء؟ Oui. من غير مول ال Galaxy S6، وصل الصوت، وصل الصوت. آه، ما عندوش الصوت حسن، نفس المشكل اللي كان عندي، خصو يتكي على ديك اللعيبه. اي activer الصوت. الصوت صعيب، فاش كتبغي ت activer ما كتعرفش ليه. انا بعدا ما عرفتش ليه، بقيت كندار مع شحال عاد عرفت. واه الله يستر واه. C'est bon هاد la photo هادي؟ C'est bon. هاد la photo هادي، شوفوا الفوقانيه، la photo الفوقانيه، واش كاين le ruck؟ كاين le ruck. كاين le minimum، كاين، ياك؟ Oui، كاين. Le début. Oui. Voilà، عندنا l'essentiel. شنو خصنا؟ هذا ها هو البالون، مالو؟ Au sol. À terre. Sol. Voilà, les adversaires ها هما، ils sont debout et en contact. و repoussé correct. الله يعطيكم الصحه. Les dos ديالهم، عاد نشوفوا les exigences، عاد نشوفوهم. نجيو دابا هنا، est-ce qu'il y a un maul؟ فين؟ غير Oui. Oui. كاين maul. C'est maul ruck. Oui. Pardon, un ruck, un ruck, un ruck, pardon, pardon, un ruck. غير شنو الفرق بين الفوق والتحت؟ C'est qu'il y a beaucoup d'effectif. الله ديال les joueurs. الله يعطيكم الصحه، c'est bien. Donc هذا هو le ruck، ها هو، vous le voyez، ballon au sol، هنا غير deux joueurs، وهنا y a à gauche y a plusieurs joueurs. هنا y a le ruck، وغادي نشوفوا les fautes اللي كاينين في هذا le ruck هذا حتى من بعد. انا عجبتني غير هاد التصويره درتها لكم، عجبني غير هذا السيد هذا اللي كيطل هنا، هو اللي عجبني، هذا اللي كيطل في الى شفتوه. هو داخل في le ruck. باغي يشوف. وناشط وناشط. ما نعرف. لا. وناشط. كيقول لهم واش سالات كورونا، غادي يخرج. عجبتني هاد التصويره ودرتها هنا. Donc là y a un maul، هنا aussi y a un maul. Après formation d'un ruck, il y a formation de quoi, mes amis؟ Ligne d'hors-jeu. Ligne d'hors-jeu. Ligne d'hors-jeu. كتشوفوهم هنا في هاد la photo؟ Oui. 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 كيمتدوا منين هاللين؟ شنو ما؟ هاد d'hors-jeu. Les derniers pieds. الرجل الثانيه ديال ال joueur. Derniers pieds. En parallèle مع ligne d'en-but. الله يعطيكم الصحه، des deux côtés، ياك؟ Deux côtés. Ouais, des deux côtés. De touche حتى la ligne de touche. الله يعطيكم الصحه، كياخذوا ال terrain كله عرضا. وها انتم شتيو هاد عند الاحمر، ها هو خدينا الاخر ديال الرجل ديال le participant، وهنا la même chose. Donc هاد les bleus parlons à gauche, à droite، شكون هو le joueur اللي en position d'hors-jeu؟ هذاك اللي من à gauche. Les في la ligne de touche، les entre les lignes de touche. لا، هادوك ماشي les lignes de لا. touche، هادوك اللي لا. بالاحمر. Ligne d'hors-jeu, ligne d'hors-jeu. ديال l'hors-jeu. Les lignes d'hors-jeu، voilà، الله يعطيكم السر، هادوك راه. حسن. نعم. واحد اللي بعدا 100% راه hors-jeu، هذاك اللي من هنا، اللي فيه الشك هو اللي حط يدو، واش حط يدو كامله ولا غير حط يدو؟ لا، هنا ils sont liés، هادو ils sont liés. صافي، هذاك راه hors-jeu اللي من هنا. هادو اللي جاوج اللي من هنا الزرق اللي في وسط الخطوط الحمر. ال curseur كيبان لكم ديال اللي عليه هو اللي عليه ال curseur. Alors وهذا il est en jeu. هذا باش يلعب شنو خصو يدير؟ خصو يجي. يرجع. يخرج. يرجع. يجي. يخرج. الله يعطيكم الصحه، très bien. هنا كاين les jaunes و les bleus، كاين les deux demis de mêlée. شكون اللي فيهم en jeu وشكون اللي فيهم hors jeu؟ هذاك الصفر hors jeu. الصفر hors jeu. والاخر داخل. en jeu، الزرق en jeu. الله يعطيكم الصحه. حيت الزرق lié والاخر ماشي lié. لا لا. الاخر طالق يديه بجوج. لا لا. لا. لا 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 لا. لا، les demi هذا de mêlée. هذا demi de mêlée، الله يعطيكم demi الصحه. de mêlée واهب. هذا الزرق demi de mêlée. en arrière، en arrière. هذاك الزرق en jeu. هيا لا. hors jeu. La ligne imaginaire، هيا كتشوفوها تحت en rouge. Oui. ها هو راه راجع موراها. Il n'est pas lié. الله يعطيك، il n'est pas lié. صافي، كتهضر demi de mêlée. الله يعطيكم الصحه، c'est bien دابا clair. Oui. شوف، الاساتذه، اللي عنده شي اشكال ولا ما فهمش شي حاجه يتدخل يقولها لنا. استاذ، راه الا D'accord. بغيتي تدخل، اعوذ بالله، دابا الا نسيت السميه غيتقلق عليا، اعوذ بالله. الله يلعن الشيطان. راه كيهضر، راك محيد الميكرو استاذ، ما كنسمعوكش. حجيج. صافي، الله مزيان؟ الله يعطيك الصحه. من قبيله مسكين هو. عرفتي دابا حنا دابا راه دابا عرفتي راه شو واقع ولا؟ كنرسل لك les messages في ال privé، كنقول لك كي دير activer، كنبقى نستغرب هذاك. ولا راه دخلت على قبت، دخلت من الايميل هو اللي عقب صدق. ها الايميل كتدخل من دخلتي من le lien. من le lien في الايميل هو اللي عقب يسر فيه الله. Donc هذاك ساهل، هذاك ساهل، ايوا صافي يا ربي. شي اخوان تا هما واحلين، هي اللي قلت لهم اودي راه دخلت من الله الايميل. يجازيك، ايوا سيدي، شكرا شكرا. المهم السلام عليكم بعدا. وعليكم السلام، راك ما ضيعتيش معنا بزاف، ما فتناكش بزاف. المهم كيف العاده راه غترسل لينا السي حسن هذاك الشيء باش نشوف. مرحبا على الرأي. توصلتوا الاخوه اللي توصلتوا ب la présentation ديال ول البارح؟ اه. دير لنا بحال هذاك الاستاذ التاريخ اللي كان كيقريك، بقى كيقول لك بلا ما تكتب، بلا ما تكتب، غنعطيك ال cours في الاخر. الدكتور الابيض، الله يجازي، الله يذكره بخير، هذاك ماشي دار لنا في حصه ودار لنا في سنه دراسيه جامعيه كامله. لا قربنا نساليو مع في مارس ولا هذا، ويقول لنا واش راحتكم عمركم ما كتبتوا؟ قلنا له الاستاذ، قال لك لا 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 لا، هي هذه. Donc c'est bon، on continue. وقتاش une mêlée spontanée prend fin؟ كاين normalement، normal و anormal. يلا سي وهيب. الله يعطيكم الصحه. شوف وهيب موجد. لا، ماشي موجد. حيت le thème ديالو. علاش اللي يسريك باش الزواله ما تزقش، لان هي اللي صعيبه. وهيب مجتهد، وهيب مجتهد. لا، علاش انا خديت ال risque؟ خديت ال risque لان عارف l'arbitrage هي اللي تقد تزقل لك باش ديك ال risque غادي حيدت لها كاع المشاكل فليتها. برافو عليكم. Alors la mêlée spontanée ولا le ruck prend fin في deux façons. Une façon normale avec continuité du jeu ou une façon anormale. Donc, إلا كانت anormal, qu'est-ce qu'il va y avoir؟ Arrêt de jeu. الله يعطيكم الصحة. Arrêt de jeu, soit suite à une faute, soit suite à quoi؟ Touche, touche. Touche. حاجة واحدة أخرى. شنو هي؟ Blocage, blocage. Voilà, le ballon ne sort pas. Ah oui. Donc, quand le ruck prend fin normalement et le ballon sort, il y a continuité، داكشي اللي بغينا، اللعب غادي يزيد. C'est ça اللي قلنا. Normal, je continue. Anormal. Donc, jeu normal, le ballon immerge du ruck ou un joueur le joue qui est sur la ligne de but. Sort. هادشي اللي قلنا. Passe le ballon au-delà de l'en-but. ها هي، هي الاخرانيه، ها هي كتشوف، كتبان لكم. Donc très bien. دابا anormal. Anormal, ballon non disponible. Qu'est-ce que ça veut dire, ballon non disponible؟ Bloqué. Bloqué، غيتعطل باش يخرج. Très bien. او لا touche. En touche. علاش؟ حيت قلنا les lignes de touche ne font pas partie من le champ de jeu. Ballon. حنا oui. Parce que قلنا les lignes de touche ne font pas partie من هذا، من la ligne من le champ de jeu، الله يعطيكم الصحه، alors que on a touché, on a piétiné هذيك la ligne. C'est clair? Clair. Oui سي حسن. دابا Oui, c'est clair. الله يعطيكم السر، الله يرحم الوالدين، الله تعطوني واحد 30 ثانيه. مرحبا. 30 ثانيه، الله يسهل عليكم، الله يرحم الوالدين. اخي وهيب، خصك تفيدنا هذا النهار السي وهيب. تفضلوا تفضلوا. طب انا كن arbitrer هذا ال ruck هي اللي ديما فيها المشاكل، وديما خصك ترجع لها لان هي اصعب phase بالنسبة لي انا كن arbitrer. اصعب phase هي ال ruck. شي في اللعب اصعب حاجة اللي ممكن ما تبانلكش ولا هي ال ruck. ال maul راهم واقفين، راه كدور عليهم، كيبان لك كلشي، كيبان لك الا ال ruck يا اخي. صحيح، ما كيبانلكش. علاش؟ لان la sanction ديالها coup de pied pénalité، و coup de pied pénalité تقد تهرس الماتش، تقد تعطيها انت في وسط ال terrain، يضربوها في الدقيقة 79، ماركاو، سالا الماتش، خسرتينا، كذا، فهمتي؟ كتوقع. Alors ال ruck ما كتعطيش la faute، كتكون باينه، وباش تكون باينة راه خص تكون ماشي ضابطه، كتشوف مزيان. صحيح. لا شفتي حتى هذيك، حتى les matchs الكبار ديال Coupe du monde وكذا، راه ديما ال ruck اللي كيدير الفرق بين الفراقي، surtout les fautes ديال ال ruck. احسن joueur، احسن plaqueur هو اللي ما كيديرش les fautes. الفراقي اللي ما كيديروش les fautes، ماشي اللي كيلعبوا مزيان، كيديروش les fautes في ال ruck. Oui, justement، الا درتي la faute راه coup de pied pénalité، درتي l'hors-jeu، درتي هذيك. شوف ال professionnel، اغلبية les fautes كيكونوا في ال ruck. L'arbitre اللي كنضبط ال ruck ما يزل حتى حاجه. صحيح، اللعب الاخر راه باين. الاخر باين. ال professionnel ساهل في التحكيم، المدرسي اللي صعيب في التحكيم. هو لا، المدرسي علاش انا كن arbitrer في scolaire كارثه. خاصك تبقى توريه ويدير خطا، اش غدير الاخطاء ولا تخلي الناس. واه. Le problème السي وهيب هو ملي كتكون تتصفر في ال scolaire ويكونوا les deux équipes ما تعرفوش يلعبوا ال rugby. Oui، كدير arbitrage éducatif. لا، عرفتي ولا راه ما تعرف تصفر لهادو ولا تصفر la faute لهادو. شنو بيهم؟ تاع صارك arbitrer scolaire. شوف، اصعب حاجه، راكم في الميدان وعارف، اصعب حاجة هو ت arbitrer او لا تقري او لا تعلم شي حد les débutants. Voilà، في اي، لا في اللغة ولا في اي حاجه، مثلا في اللغة الاجنبيه، في الفرنسيه، في l'anglais، اللي ما عنده كاع حتى شي base راه صعيب. ولكن اللي عنده des bases وكيجي وهذا، كنشوفوا les matchs ديال le haut niveau، واش صحابكم راه l'arbitre اللي كي arbitrer؟ راه ce sont les joueurs qui هو راه اللي لا راهم les joueurs. واحد اللقطه، انا واحد اللقطة غادي نقلب عليها وغادي نصيفطها لكم، غادي تشوفوا la réaction ديال les joueurs من بعد ما تصفر غير الصفاره، كانوا طايحين في الارض، هما عرفوا شنو كاين و l'arbitre غلط في la décision، وتشوفوهم كيفاش من بعد ما تصفر les joueurs مشاو تبلاصاو بناء على ان l'arbitre مثلا غيصفر à 10 mètres، ياك؟ Alors que هو غلط وصفر mêlée، ومن بعد هو غير بداك la réaction ديال les joueurs il s'est rattrapé وعاود صلح la décision ديالو. La décision ديالو. واش فهمتوني كيفاش؟ Oui. حسن. Oui. l'email اللي عندك هو ال hotmail.fr. صافي، غنصردك واحد الصورة تحلها دابا. غنشوفها في سميتو، واخا بغيتي ن partager ها. ها هي، شوف هذه ديال الطاليان، كتشوفوني ياك؟ لا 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 لا، بلاتي بلاتي بلاتي. نكبروك. بلاتي نقلبوا عليك. كتبان واهب دابا هاد التصويره، ولكن تشوفوها ماشي كبيره، واه طايح. كتشوفوها. ماشي كبيره ما غاديش صرت تبان. حسن l'email. ولا بغيتي نناقشوها ولا دابا، حيت هذيك ديال الطاليا اللي وقع فيها المشكل في 2017. كيدخلوش لل ruck، ما كيدخلوش. six nations. عرفت، غادي نهضروا عليها في ال one man ruck. في one man ruck. لا، هذه ماشي ما كتدخلش في ال ruck. هذه واش كاين ruck ولا ما كاينش ال ruck، هادشي اللي واخا نكملوا ونرجعوا لها. D'accord. واخا. واخا. نعاود نرجع لل diapo لان خرجت باش نشوف. Joueur rejoignant une mêlée spontanée. افيشات عندكم ولا لا؟ وكتبان لنا. افيشات ولكن ما باين فيها والو. هي افيشات، ها هي. Oui. دابا très bien. Alors عرفنا le ruck شنو هو، عرفنا فين كيدار، عرفنا le minimum و le maximum. دابا les attitudes ديال les arrivants، لان ما غيبقاش هذاك ال plaquage وذاك البالون تماك، شنو غيوقع؟ قلنا غيكون le soutien offensif و défensif. Très bien. Donc هادو مفروض عليهم، غادي نشوفوا شنو مفروض عليهم si vous voulez. D'accord? Oui. Alors, est-ce que vous voulez on discute وعاد من بعد نشوف نلوحو شنو كاين، ولا نلوحو حاجه بحاجه نناقشوها؟ Qu'est-ce que vous préférez? حنا تكون réflexion. بلاتي، واحد السيد راه غادي يغضب علينا، السي رشيد راه واقيلا كيتسنى، ها هو عندك غير يكون قبيله هو كيتسنى. انا اكثر السي رشيد، سي رشيد الا كتسمعنا activer الكاميرا ديالك. C'est bon, c'est activé, le son il est activé. Donc كتسمعنا السي تغزاوي؟ سي تغزاوي، سي رشيد، de toute façon, je l'ai accepté. راه كاين طلع لي انا عندي، donc دابا يلتحق بنا. Donc est-ce que vous voulez qu'on discute هاد les attitudes هادو بيناتنا اولا نديفيليهم في la présentation et fur et à mesure on les discute? Qu'est-ce que vous préférez? Oui, au fur et à mesure. Au fur et à mesure. طب. Alors, اول حاجه خصهم يجي يكونوا واقفين، لان قلنا منين déjà le ruck les participants راهم واقفين، وحتى هما خصهم يجيو ويبقاو واقفين، لان الا جاو وطاحوا ils vont هذاك le ruck، وحنا خصنا le ruck يبقى واقف. Ne pas avoir la tête plus basse que les jambes. ياك؟ علاش؟ باش ما يطيحش. خص سميتو خص les jambes يكونوا fléchies، الصدر placé و la tête enlevée. Voilà. Ne pas avoir la tête plus basse que les jambes. طبيعة الحال. علاش؟ Pour éviter حتى les accidents. لان الله يحضر السلامه، الا مشى فين جا وحنا راسو لتحت غيبين ال cervicales ديالو، ياك؟ L'adversaire ملي غادي يجي يدخل غيدخل له cervicales, donc il y a risque de blessure. Par contre الا بقى في هاد la posture هادي ديال هاد ال positionnement هادي، plus ou moins il va absorber le choc. Donc venir se lier autrement qu'en arrière de la ligne d'hors-jeu. ضروري خصو يرجع مور هادوك les lignes imaginaires اللي شفناهم et qui passent par qui? Ils sont limités par qui? Les joueurs, les joueurs, Les deux l'équipe dernières. adversaire. Qui participe dans le ruck. Très bien. Le dernier joueur participant au ruck. Participant. الله يعطيك السلام. الاخرانيه entrer par la porte. La porte احنا غادي نشوفوها اللي كنهضر علينا وهيب وكنا شرحناها، احنا غادي نشوفوها دابا مزيان مزيان. ها هي la porte. Vous voyez? دابا il y a une situation de plaquage. بلاتي نشوف واحد هذا ال curseur كيبان مزيان؟ كيبان. Oui. ولا نشوف واحد ال pointeur الى Pointeur ديال الضوء ما غاديش يبان في l'afficheur، ما يبان. ما غاديش يبان حنا ال pointeur. داك الليزر ما يبان. Pointeur كيخدم فيه في ال data show، ال data show كيجيب. زوينة هذه بعدا، هاد l'application ملي كيهضر شي واحد كتبان التصويره ديالو، كي lancer التصويره ديالو. واه. مزيان. بحال دابا واهب هو كيهضر غادي يبان. سمحوا لي، malheureusement ما لقيتوش. دخل سي تغزاوي دخل. Alors هاد ال placage هذا، vous le voyez ياك؟ واه. هادو ce sont deux joueurs par terre، هادو ils vont venir ياك؟ واه. Les soutiens، الله يعطيك الصحة. واه. Est-ce qu'ils vont jouer le ballon ولا ils vont essayer de faire un ruck؟ نمشيو غير بالمنطق. هذا s'il vient pour jouer le ballon، il va venir، il va s'arrêter، il va s'abaisser pour jouer le ballon. هذا واش غيبقى يتفرج فيه؟ شنو غادي يدير؟ يمشي حتى هو. آه، il va percuter فيه وغادي يطيح. Oui. Très bien. Donc هذا شوف، طاحت علي واحد الفكرة قبيله، بحال دابا ان شاء الله نهار اللي غنخدموا le maul غادي نعرض معايا، غيكون معنا le tuteur ديال l'entraînement سي بوبكر البرد. ياك؟ واه. Il va nous parler des attitudes techniques في le joueur لهذيك la règle اللي كنخدموا حنا. Est-ce que vous le désirez ou pas؟ Ah, bien sûr. Oui. ها انا طرحت عليا الفكره، قلت ودي نناقش مع الاخوان، طرحها عليهم بعدا واش يبغيو. لا انا je connais bien ياك، ولكن ça n'empêche pas ان يكون واحد حتى كيما هو كيعرف la règle، كيعرفها مزيان ولكن ما غيعرفهاش احسن مني. انا كنعرف le jeu مزيان ولكن ما غنعرفوش la technique. كنعرفها، ثاني لعبت واحد 20 عام، لعبت في les catégories كاملين، لعبت في l'équipe nationale كامله، لعبت l'équipe nationale ديال 13، لعبت 7، mais ça n'empêche pas انه هو comme technicien entraîneur غيعرف احسن مني. Donc est-ce que ça vous pose pas de problème؟ Non. ماشي مشكل السي حسن. انتم واقيلا راه كتعرفوا الاخوان ديال راه كيعرفوه الاستاذ. البرد، يا ودي السي البرد. اييه. غزال، شبعنا عينين وكاس. لا، راه بوبكر هذا ماشي اسمه محمد، خوه الصغير. اه بوبكر. بوبكر. سي محمد خرج تقاعد. خرج تقاعد. Alors vous voyez هذا un placage، هادو غالبا غيجيو يديروا un ruck. هادو le jeu راه لهاد الجهه، شو هاد الشيء اللي احمر هنا، هذا le sens de jeu هكا. Donc هذا باش يجي يلعب خصو يدخل من la porte. واش كاين شي حد هنا اللي يقدر يحدد لنا la porte؟ فرط، انا حسب ما فهمناش، فر l'en-but، ligne d'en-but. لا لا لا، ما تشوفش l'en-but، انت شوف le sens de jeu، voilà. شي هاد la flèche حمراء، la flèche الحمراء، هاد الثلاثة شفتوهم الاخوان؟ واه. Donc كاين la ligne d'en-but ديال الحمر كاينه موراهم، وهاد les flèches اللي كاينين في le bas ديال la présentation، موراهم كاين l'en-but ديال الزرق. Donc ما كيهمناش حنا عارفين بان le sens de jeu راه جاي هكا. هو هذا. الله يعطيكم الصحه. Donc هادو قلنا lors d'un placage les arrivants doivent rentrer par la porte. شكون يحدد ليا دابا فين هي la porte؟ وهذوك les flèches كحلين. أي. Les flèches كحلين. كاين شي حد اخر؟ Alors la porte نعرفوها بعدا. La porte elle est limitée. Imaginaire ديال. لا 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 لا. الراس والرجلين en parallèle مع les touches. Alors la porte est limitée par le bout، حتى le bout ديال les deux joueurs qui sont à terre. كتشوفوا هنا هذا الراس ديال هذا le bleu.